هلا، وشلونكم؟ وصفة دجاج بالكريمة والخضار، وصفة كلش طيبة وسهلة وسريعة وتنفع جماعة الكيتو وتكون انقاذ في حال كنتوا حايرين شو تسوون بصدر الدجاج او غدا. هاي هي مكوناتها. بالبداية مقلاة على النار، ضفت بيها مكعب زبد وضفت قليل من زيت الزيتون حتى لا يحترق الزبد. بعدها راح اضيف صدر دجاج عندي مقطعته مكعبات حجم وسط بهالشكل هذا، وضفت كم مرقة غار وحمست الدجاج. بعدها راح اضيف ملح وفلفل اسود وقليل من الكاري، لا تكثرون بهارات، ونحمس. بعدها راح اضيف راس بصل مثروم، فصين ثوم، واحمسهم تمام. اختياري ضفت بروكلي، اذا ما تحبون او ما متوفر لا تضيفون، بس هو كلش طيب. وضفت فطر شرايح fresh وحمستهم. واخر شي راح اضيف علبة من كريمة طبخ وانص النار واخليه كم دقيقة يفور ويتخن ويتسبك ويصير عندنا جاهز بهالشكل. كلش طيب، ضروري تجربوها. تقدرون تاكلوها ويا التمن او ويا الخبز او لحالها. جماعة الكيتو تنفعكم، تقدموها ويا السلطة، وبألف عافية.